مرزوق واش راك دير؟ راني اليوم راني نطيب العيش. آه الله الله. ايه. والعيش هذا برك دايرو؟ العيش هذا المدعو يسموه المردود، المدعو المردود. ما تقوليش دايرو بالدجاج برك. اه ايش دعوة الدجاج يا حافظ من الدجاج. همله. الواحد شوف وليدي، قدم قدم لي هون، قدم قدم اللي ما عنده شاهد كذاب. وليدي شوف وليدي، شوف وليدي. لحم الخروف ده. هاي يا وليدي، شوف ما تقول سرقه واحد فريد ولا حي. والله شوف الله. العظام ذكر وليدي. الله الله الله. ها هو راه باهي زل كاع الشيخه. الله يبارك. هم كاينين جماعة اللي يطيب في الدجاج ويقول لك راني داير اللحم. راه غير يكذب اللي ما يوريكش. مليح هذه. يا وليدي. واش تقول للمشاهدين اللي يتفرجوا فينا؟ المشاهدين نقول لهم رانا في جبل زمرة، اليوم رانا نطيبوا في العيش بلحم الخروف، واللي يحب يعرضنا نطيبوا له ونوجدوا له كلش ان شاء الله. كثرنا قال اللحم برك. سمي اللحم عليه. ها اللحم عليه. ها سيدي قال لكم. علينا نهار عليه ونهار علينا. اسمع المشاهدين، المرزوق قال لكم اللي حوس يخرج يدير تحواسه كيما هذه يشري لنا اللحم. وهنا هنا. والباقي علينا. قال لكم يخلينا commentaire برك اللي عجبته التحواسه هذه مع المردود كما نقولوا لكم. كاين اللي يقولوا له البركوكس، كاين اللي يقولوا له العيش، حنا نقولوا له العيش. قال لكم يعيط لنا برك ويدير لنا عيطنا. تعليق. وهنا هنا. ويخلي لنا numéro التليفون نتواصلوا معاه. ايه ورانا نعرفوا كل حاجة، ماش قال العيش. نخدموا تشيش الفريك باللحم، نخدموا العيش، نخدموا الشخشوخه، نخدموا الزفيطي d'origine راكم شفتوه في الحلقات اللي فاتوا. وهنا هنا. الله يبارك الله يبارك. هيا ها رحله، اليوم رانا في رحله جبل زمرة، بلديه تامسه، ولاية بوسعاده. رانا في رحله اليوم الله يبارك، دايرين فيها العيش ودايرين فيها صوالح واحدة اخرى، يعني dessert وصوالح كيما هكذا. l'essentiel الجماعة اللي راهم شاهدوا في الفيديو خلونا commentaire و like للفيديو واشتراك في القناة، والسلام عليكم.